السلام عليكم الخوت. فيديو جديد اليوم. فاللي غيشوف العنوان راه غادي يفهم علاش غادي نهضروا. وفيديو ما كنتش باغي نديرو ولكن غادي نديرو بيسكو هاد الزبل هذا مبقيناش بغينا يطلع. هاد التخربيق هذا مبقيناش بغينا يطلع. هاد الاستحمار هذا مبقيناش باغي يطلع. وهذا كنهضر للناس اللي كيتفرجوا كيما بغا يكون ابوني ماشي ابوني، ما سوقناش في التخربيق هذا. هاد اللونغاج ديجا كرهتونا فيه. ابوني ادسنس فلوس يوتيوب فيديو طنطن كرهناه. هادشي ميع. هادشي ميع وليتي كتدخل بحال شي تيران كلشي كيلغط. ادسنس طن يوتيوب طن فيديو طن حاسي نزار خوت. واش منيتكم الناس؟ واش منيتكم وقتكم اللي انا وقتي نريح فيها النعس وما نتفرجش بزاف د الحوايج بحال هادو. شي غير نعس نرتاح، نوض اونفور باش نوض نقرا ولا نوض نمشي نخرج نضرب دويره ولا نوض ندير خدمتي ولا شي حاجه، ولكن وقتي ما غنطيعوش في الزبل. فالخوت الشيء هادشي هذا ميساج كندوزو للمغاربه. راكم فيت اون سورت دو ديسكريميناسيون. راكم تديسكريمينيو ناس عندهم كونتوني اللي مزيان وكتطلعوا هاد الزبل هذا. كديسكريمينيو بزاف د الحوايج اللي كيداروا بالقلب. علاش؟ باش تفرجونا في التخربيق. كديسكريمينيونا على ود ناس كيديروا دي سيناريو كيستحمروا فيكم رآش 24 وطالعين. حاولوا تفهموا معايا الهضره هادي. حاولوا غير تاناليزيو الهضره تنقول لكم. راه هادشي اللي كاين لا يعقل. من ولينا كندخل اليوتيوب مع 8 الصباح تنفيق تنوض بخير نايض جو فان فوق رمضان هذا نهار طويل خدام العشيه من الوحده حتى 9 الفطور كنفطر في الخدمه ونايض وباغي نوض نقرا شويه الصباح ديالي وتنحل اليوتيوب نشوف زعما غير شي حاجه في لاكtualité ولا شي حاجه ديال الكوفيد ولا شي حاجه بيسكون سوي ديرنيامون كنتبعوا كلشي بغينا نعرفوا هادشي فين وصل ديال لي فاكسان والتخربيق. فحتى كيضربوني 7 فيديوهات ديال نزاع حاسي والتخربيق. شكون هاد ختنا هادي وشكون هاد خونا هذا؟ شكون؟ شي عالم شي واحد كيدير دي فيديو كونستركتيف، شي باحث، شي واحد انتيليكتوالمون فور ولا شي وحده قاريه؟ الزبل. دخلت تفرجت الزبل مع احتراماتي الناس. كنتفرج بزاف فيديوهات الزبل التخربيق التبرقيق الهضره مخاصمه هكا. علاش؟ باش شي كيدير مع شي باش هما تيدخلوا في العاقه 6 مليون 7 مليون والشعب جالس راخي مجالس في الدار ما عند دين مو حتى حاشاكم تا سمحوا لي ملي كنضرب الصراحه ما عنده حتى في 20 درهم في جيبو وجالس نضيع وقته تيطلع لنا التخربيق في يوتيوب. ففيقوا معنا الخوت الله يرحم لكم الوالدين. فتنضر معكم سبونطاني. انا راه ما تندير فيديو تاع ما مونطاج لا والو. اللي كاين هنايا اللي كاين هنا تنخرج عليكم. فيقوا ما بقيناش بغينا نشوفوا هاد الزبل في يوتيوب الاخوان. هادشي راه حشومه يطلع في يوتيوب. حشومه طلع واحد كيستحمرك، واحد كيدخل الفلوس وانت جالس بحال الميخي كتفرج فيه. فيقوا الخوت. راه ملي كنمشيو لليوتيوب ديال لي بي نهضركم على السويسري هنايا، راه ملي تدخل تلقى دوكيمونتير، تلقى موسيقى، كتلقى شي حاجه اللي في لاكtualité، كتلقى شي نوفوتي، شي سوجي اللي دار بوم. ما كنلقاوش التخربيق. ديجا هاد الشعب هذا ما كيديرش التخربيق. الشعب ما غادي يعيش معاك وقته الا درتي ليه هاد التخربيق. انت مخاصم مع راجلك حنا مالنا، انت مضارمه مع فلان حنا مالنا. علاش كتغد توروني انت اش كديري في داركم ولا اش كطيبي ولا كتورينا داكشي؟ حنا اش كنستافدوا بداكشي؟ باش غيفيدنا؟ واش عمركم الناس سولتوا راسكم هادشي باش كيفيدنا داك التخربيق؟ واش المغاربه بقى عندهم يدار عندهم هادشي تفرجوا فيه؟ واش ما كاينش دي دوكيمونتير؟ او موا دخل صاحبي قرا كور ديالك اونلاين اصاحبي، او موا دخل تبع لي زاكtualité اصاحبي، او موا ملي تريح مع الناس اللي بعقلهم تلقى راسك بعدا عندك شي حوايج في راسك تقدر تجمع فيهم. او موا عمر راسك وما تحمقوناش وما نبقاوش ندخلوا اليوتيوب نلقاو هاد التخربيق هذا. ففوت دي سورت دو ديسكريميناسيون الخوت. ريونا بوكو طالون في يوتيوب ما تيطلعوش. انا ما تدويش على راسي، انا ما تتسناش شي بيعطيني ولا شي حاجه. انا راه خدام على راسي بخير، راه غنضرب الوحده غنمشي لخدمتي. انا راه الاخر الشهر ديالي كتجيني الحمد لله، كتجيني رزقي كنعيش بخير فيك واكل شارب لابس قاري ناجح واصل الحمد لله في قرايتي بخير ساكن شارب مرتاح مع دماغي. جاتون با كو غنبدا ندير التخربيق ولا غنتسنى زعما واحد النهار غتنضر لي النقشه ونقول لكم غادي ندير بحال هاد الخوت هادو باش نتوما تفرجوا باش نتوما طلع لاشين. ما عنديش داك اللوجيك في دماغي. انا دماغي فيه دوط شوز، دماغي فيه الكتوبه القرايه خدمه فيه المعقول. ولكن ملي كندخل اليوتيوب ونبغي ندخل نتفرج في شي حاجه ولا ان دوكيمونتير ولا اون ايميسيون اللي كتكون شويه مزيانه وكتكون فريمون فيها بوكو داكtualité باش نتفرج ونستافد، فكندخل تيضربوني 7 فيديوهات مع 8 الصباح. وتخيل معايا تفيق الصباح تضربك ندى حاسي وكيضربك هذاك مع 8 الصباح في يوتيوب. علاش؟ حيت كاينين 7 ديال اليوتيوبر لسه اللي كلشي كيهضر على داك الشيء. ها اللي باغي سيرفي، ها اللي باغي يعمر لنا راسو بالتخربيق ديالهم، ها اللي باغي تورينا ورقه الطلاق كيفاش كدير. خوت هذا ميساج ليهم نيتهم. بارك على ما داك ابو زباليت. يوتيوب راه ماشي هكا.
راه ماشي لقيتو اون بلاتفورم الحمد لله دابا في نوت بيريود اون بلاتفورم كوم سا اختي ولا خويا اللي كيديروا الفيديوهات هادو، راه سي اون بلاتفورم مزيان نخدموا فيها، ولكن حاولوا تطلعوا النيفو شويه. ما تحاولوش انكم تكلخوا معكم الناس، ما تحاولوش ان دوك الناس اللي كتدخلوا على ظهرهم الفلوس اللي كيتفرجوا فيكم دوك الكلاخ انكم تستحمروهم وتعطيهم دي كونتوني هكا، هما تيتكلخوا نتوما تتغناو. راه سي با اون جوستيس هادي، راه سني با اون جوستيس، راه سي اون ديسكريميناسيون دو لا بار دي يوتيوبر، سي اون ديسكريميناسيون دو لا بار دو بوبل. انت ملي كتدخل تتفرج نتوما هذوك الاكثريه تتفرجوا في التخربيق، فراه سي اون ديسكريميناسيون فيغ موا. ملي كندخل اليوتيوب ديالي كنلقى بزز مني كيفرض عليا نتفرج في داك التابوز بالي ديالكم، باسكو تو سامبلومون لادريس و لي كونتوني ديالي و لي زادريس بيرسونيل ديالي و لي زانفو بيرسونيل تيبينوا انني مغربي، يعني اوتوماتيكمون غادي يطلع لي داكشي مغربي، اوتوماتيكمون غادي يطلع لي داكشي مغربي لان الدوني ديالي باينين ان مغربي. فالخوت الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. انا كشوني يوتيوب اش كنلوح فيه والو، بويسكو سا مانتيريس با، بويسكو كنت باغي يوتيوب نيت نوصل به فكل نهار غادي نلوح فيديو. مي جي بوكو دو بريوريتي. فالميساج من هادشي سي كو نتوما خصكم عليكم دي بريوريتي، ولكن مالوغوزمون انا كنشوف بزاف المغاربه ولا عندهم هاد الندى حاسي والتخربيق ولا دي بريوريتي. وهادشي راه كيطرح على الاستفهام الخوت، ما تحمقوناش. واش المستوى ديال الماجوريتي ديال المغاربه، لان ما تنقولش كلشي كيتفرج في هادشي، واش 80% ديال المغاربه واش المستوى ديالهم هو هذا؟ الا كان المستوى ديالهم هذا هو هذا فلا حول ولا قوه الا بالله. فانا كنظن بان الدوله خصها تدخل، كنظن ان الدوله خصها تدخل تونكادر هادشي شويه، فبان هذا السيكتور باقي انفورميل، باقي سي ان سيكتور انفورميل. فكنتمنى ان الدوله تردو فورميل، لان الا كان يوتيوب ديالنا بحال هكا فغتردو فورميل، غتفرض فيه لي طاكس تفرض فيه لي زامبو، وما بعدا تكونترولنا شويه هادشي، لان هادشي راه ما بقاش ولا انسيبورطابل، ولينا كنعيفو. والله ولينا كنعيفو. تخيل معايا كتدخل الفطور مثلا، انا في الدار انا ما عنديش تلفازه في الدار، جيم با التلفازه، ما بغيتهاش، جيم با. تندخل اليوتيوب الا كانت شي شين كنت انتريسي بها، ار تي ال شي تخربيقات، تندخل تنتفرج فيها اون لايف. سي موا كي كونترول لي بروغرام اللي تنتفرج فيهم، انا اللي تنكونترول لي فيديو اللي باغي نتفرج فيهم. ما تتسناش التلفازه تفرض عليا الراي ديالها ودير شي تخربيقه باسله بحال دابا هادشي اللي كاين في التلفازه، الضحك الباسل ولا التخربيق، جيم با. ملي كنبغي نحط الطبله ديال الفطور كنفطر بوحدي، نحط المسائل ديالي، كنبغي نتفرج في ان دوكيومونتير شي. انا بارفوا تنتفرج غير في لي زانترفيو ديال الملك حسن ثاني الله يرحمه، اي سان في دو بليزير، لان هذيك البيريود كنت كنشوف المغاربه، المستوى ديال المغاربه كي كان، وشوف المستوى ديال المغاربه كي ولا. كنت كنتفرج وحق الله في رمضان بارفوا نشوف غير لي زانترفيو ديال 1 اور 2 اور ديال حسن ثاني الله يرحمه، اي سان في بوكو دو بليزير. تشوف انا مغاربه تبارك الله انتيليكتوالمون ايزون ايتي فور، ils sont été forts. alors que دابا المستوى ديال المغاربه شنو هو؟ هادشي اللي بغينا المغاربه، سورتو لو بيير سي كو لا نوفيل جينيراسيون، لان المغرب عارفين لا بوشاوغي سا مارش. راه بوكو دانفلونسور دايرين شي، لا ماجورتي ديال الانفلونسور راه دايرين بون في المغرب باسكو لا بوشاوغي. يعني وحده تبين لكم شلابه، وحده غتقول شي شلابه ديال ختنا سي بون. ولا بوشاوغي سي با كيلكو شوز، سي فري سي ان اوتي ماركتين، ولكن حنا راه لا بوشاوغي في المغرب راه عايشين بها. راه لا خرجت شي انفو على شي واحد فراه بوشاوغي كتولي واصله الدرب كامل. ولكن بحال هاد الحوايج هادو راه كاصه لا بوشاوغي راه مصيبه، راه مصيبه الخوت. فالله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. انا هاد الفيديو ما عمرك كنت نتوقع اني غنكريتيكي ولا غادي ندخل نهضر في، انا ما كنتسنى لا نهضر على هادو، راه سا مانتيريس با، سي با مون جونغ دو فيديو، سي با مون نيفو. مون نيفو الحمد لله بكل افتخار وبكل اعتزاز الي بلو هو كتخربيق هذا، الي بلو لوان، الي بلو لوان، والحمد لله. بيسكو كنت انتريساو بحوايج اللي مهمه، كنت انتريساو بحوايج اللي مفيده، كنت عمر وقتنا وقتي النهار كامل تندوزو في الكتوبه في العماريه الراس، وكنكونساكري شويه للسبور. ما بغيتش هادشي يبقى يطلع ليا، لان ا سيغتان مومون كتولي تقول راه المجتمع تولي انديريكتومون، المجتمع تولي فرض عليك تفرج في التخربيق. راه سي سا سكي دونجرو. مي ولا الشعب كله كيتانتريسي، المغاربه انتريسي، فتا ا سيغتان مومون كتولد ديك لا كيوريوسيتي، كتولي تانتريسي ناس اخرين وتردهم معاك في التابوز باليت. الوغ كون اون بوكو دو شوز، اون بوكو بلوس، اون بوكو دو بريوريتي خصنا نهضروا عليهم، نهضروا على لا سيتياسيون ديال البلاد، نهضروا على الحوايج خصهم يتاميليوراو. وكاين انتخابات جايين، ما خصناش نديروا لي ميم زيرو اللي درناهم شحال هادي. يا با مال دو ديبا افير، يا با مال دو ديبا افير. وماشي انا اللي غادي نوريكم شنو خصو يدار، وماشي انا اللي غادي نوريكم المواضيع اللي خصكم تفرجوا فيهم، ماشي انا اللي غادي نضر معكم في حوايج خصكم تفرجوا. فكل موا انا جو كخوا كنامن بشي حاجه انت راه ليبرتي، مي كوميم لا ليبرتي ديالك ملي كتولي تقريبا متأذي الناس، فا اكسكوز موا، فيفو فريمون فريني، يفو فريمون بونسي او شوز، يفو فريمون افوار ان ريكول، ايسي داناليزي لي شوز زعما في لا غلوباليتي ديالها. فلا حول ولا قوه الا بالله. فهاد يوتيوب مغربي، فيوتيوب مغربي انصلوا عليه صلاه الجنازه. فامون افي عمرو غادي يتقاد الا في حاله وحده، وقلتها وغادي نعاود نقولها، اليوتيوب المغربي غادي يتقاد نهار الشعب غادي يتقاد، ونهار الشعب غادي يوعى، ونهار الشعب غادي يولي تانتريسا بشي حوايج اللي غادي يفيدوه. فباش كيفيدوك انك تشوف وحده
كيديروا دي سيناريو كيتخاصموا، ورقه الطلاق هادي هادي خديتها دخلت 12 مليون هادي، وانت كتشد 3000 درهم 4000 درهم في الشهر. دابا نهضر معكم في القاصح، دابا كيفاش تفرج في واحد تيتنز عليك كيبان لك بانه مكلخ ما واعيش ما قاريش ما عندوش الميم نيفو انتيليكتويل كو توا، وكيدير 12 مليون غراس ا توا و ا كوز دو بليزيور بيرسون اللي كيتفرجوا في بوزباليت، وانت قاري باك بلس 5 تشد 6000 7000 درهم. واصحى معايا وانسى، صحى معايا، حاول تدخل هاد الهضره في مخك وصحى معايا الله يرضي عليك. ف الله يرحم لكم الوالدين، ايفيتي سو جونغ دو فيديو باسكو سيغتان مومون مي بنادم غادي قلت لكم يوصل لهذا المستوى ديال انه يبعد التبوس باليت، فغادي يطراو دو سيناريو غادي يطراو، يا با ان تخوازيام، سوا كو ان هذاك اليوتيوبر غادي ادابتي الكونتوني ديالو غادي يبدل كلشي وغادي يدير ان كونتوني كونستركتيف، سوا غادي يديجاجي بحال هادشي. اي سي سا سكون شيرش، سي سا سكون فو. بغينا يوتيوب مغربي يكون نقي، بغينا لي يوتيوبر اللي تيكون عندهم كونتوني نقي ومالوغوزمون تلقاهم اكوتي د لا بلاك، بويسكو حنا باغيين نبقاو نشوفوا النباح ديال الناس في يوتيوب. يا مالوغوزمون سي سا لا رياليتي، ولفنا التبرقيق ولفنا التخربيق، ماشي كلشي كنضرو مي 80%، مي ا سيغتان مومون خص هادشي يمشي. و جيسبر كو لا نوفيل جينيراسيون، هاد لي جون اللي طالعين لا جينيراسيون 2000 جينيراسيون 2001 2002 ما يعاودوش لي زيرور اللي داروا لونسيان جينيراسيون، ما يعاودوش يطيحوا في التبوس باليت. تنتمنى ان بنادم يديها في قرايتو، تنتمنى ان بنادم يديها في شي حوايج غادي يفيدوه. كاينين دي كور دو لونغ، كاينين با مال دو شوز الواحد يتانتريسا بهم، يون دي كونكور دو ماستر اللي غادي يكونوا في ليتي. فاش بونس كو حنا اللي ولفنا وزرعوا فينا وتزرعت فينا ديك الثقافه ديال التبرقيق، ديال ندخلوا نتفرجوا في التبوس باليت، نضيعوا وقتنا في التفاهه، ساشون ان هاد الناس هادو وقتهم ما تيضيعش، ما عندهمش شي حاجه ما عنديش ما يدار، يا توجور كيكو جوز افير. اي سي سا لا فيريتي، يعني او موان تنوض تقرا قران في رمضان، تنوض دير شي حاجه، اوليو انك تطلع لنا التبوس باليت في رمضان، في سيرتو قربت العشريه من الاخر. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، فالله يرحم لكم الوالدين، فلنرتقي. فكان الفيديو ديال اليوم هو هذا، فبغيت نفيقكم الله يرحم لكم الوالدين، كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، بركه ما طلعوا لنا تبوس باليت في يوتيوب. وين ديرنيير شوز، فكنتمنى ان شاء الله غادي نرجع عما قريب، بيسكو الامتحانات مابقى لهم والو، فغادي يكونوا بزاف د الحوايج، تسناو جديد. تحياتي.